السيبه تتحسبوها. انا اللي اختي ولا يطلع لي ال tension. اوي يونس خفيفة فاطمة الزهراء. حنا غادي خارجين، غادي هاد الفرق هذا تا جوج وما جوج، غادي نخويو تماره، غادي كلشي تبارك الله ببزهم كلشي. اش حيتي؟ واحد اللي كيعجبها الخيار كندير لها مع شلاضه. صاب البركة. يلا. طاحت، هزيها. شو يونس وفاطمة الزهراء. اوي يونس خفيفة فاطمة الزهراء. الله يتوى على يونس، دارها واعي على يونس. شو الصغيرة، شو الصغيرة. انا سميه. غشاشي. لا فاطمة ماشي، شوف. شوف فرح، فرح كتعرف الصغيرة، الصغيرة. والله الا عييتي. حتى ديك راهي هذيك والو. صافي وليت قوية انا. انت راكي قوية. غدا البنات نمشيو غنمشيو سميه غدا. يلا نمشيو للغابه، نديرو تما داكشي واعر. غنمشي بكري، نمشي نتقدى، وهي كتخشي داكشي في فمها، ويلي ويلي. تاكل زعما حلوة، كلشي عندها حلوة هذه، سبحان الله العظيم. ها يا سيدي حلو. شوفي شوفي هذه. هاكا هاكا قريبين. بغينا نمشيو للغابه البنات في طنجه، خصنا دابا نتفاهموا شنو غنديو معنا في هذه الغابة. انا كيعجبني الغابة، ندي فيها الماكلة ونبدا اختي نجلس ونبدا ناكل ناكل. وفاء سيري لهيه، خلينا نجلس هنا. بحال مثلا نديو دجاجه، دجاجه هي اللي غتقدنا. ما كنحملش الدجاج انا. نديو اللحم. واحد كاع ما ديوش اليوم الماكلة emporter. واش الغابة تيديو لها الناس الماكلة emporter؟ الماكلة الناس- الطبيعة راه ديري كلشي طبيعي. الناس كيديو. غدي معاك، شوف، غدي معاك كيلو د الكفتة ودجاجه، غيتشوى كلشي. ما عنديش انا مع دجاجه. غنديرو طاجين اليوم. واش بغيتي ديري طاجين ديري. الدجاج ما كيتشواش دغيا في راسك. شنو هو الدجاج؟ الدجاج والله بيتي في الخل وفي ديك التخربيق. فين هو؟ والله يا مو تيتشوى. شكون غيشوي داكشي؟ انا اللي غنشوي. تخاف غنشوي انا. ضحكتيني. نمشيو اختي مالها. نديو مع عندي parasol، عندي كرسي تيتحل. حكا عندنا parasol، عندنا الكرسي. صح، غنديو حصيره، غنديو حصيره في الراشة. حصيره ومخدة. شوفي، غنديو في حصيره وفي الراسه وشي ثلاثة المخدات وداروا مخده ديال لينا وكويشه ديالها باش من تبغي تنعس. انتي نديو المناضه ولا العواصر. انا غادي ندير المناضه غادي. فرح، لا الشانطي. اجي. اجي هنا فرح. انا شنو غادي ندير؟ انا غادي ندير المناضه. دابا قول لي شنو غادي تجيبي انت، شنو غنجيب انا؟ انا نجيب الكفتة. ها؟ نجيب الكفتة. تجيبي الكفتة. نجيب بطاطا، نجيب. انا غادي نجيب زكي على اختك. غنجيب اللحم نديرو طاجين. صافي، انا نجيب الكفتة ونجيب بطاطا ونجيب كي غادي نجيب الخبز. دير في القزبور والبصله وداكشي. ولا شوف، نديرو طاجين نديرو ولا غير نشويو الشوا. هي normalement شي الغابة تتبغي الشوي، داكشي ديال الطواجن. نشويو. انا غنشري دجاجه وانت شري كفته، ياك؟ وانا غادي نشري الماء. نشري انا كيلو ونص ديال الكفتة ولا باش قدنا. ويلي، لا شريتي كيلو ونص راه كي غتجي في العشية حناك ديالك غيتهزوا لهنا، نهضر معاك. لا لا، نشري 2 كيلو باش والله تنشري 2 كيلو، اقسم بالله. بزاف الا انا جبتي غادي 2 كيلو. نشري بلاش انا غادي الدجاج. نشري شي فروج يكون كبير وغادي نشري المناضه، ياكي؟ هو الدجاج شوف، هو الدجاج الا بغيتي تشويه بلا ما تشريه وترقزيه وديك التخربيق، كي تذبح كي تيتشوى، سبحان الله، والله ما لا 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 لا، خاص لا ما ضروري. ناكلوش، والله ما ناكلو. غتجيبيها. تاكلو، خاصك تاكلو. خاصنا نجيب من عندي الدجاجة، تعطيني فلوس غدا نرقدها. رقديها، شوفي. اجيو لهنا اجي. صافي، ندوزو نجيبو الخبز والمولاده ونصايب واحد الكيكه باش نديرو بها كاسكروط. لاش؟ كون كان عندنا الطرموسات كون درنا فيها اتاي والقهوة. كيعجبني، لا، كاسكروط ضروري، ياك يونس؟ ضروري غادي ندير كاسكروط. كاسكروط، غندي معايا واحد القرعة د ال confiture. كيعجبك ال confiture يا يونس؟ والله يلا. غندي معايا ال confiture ياكي، وندي معايا الفرماج وكيكه. عندي معايا انا الجبن. وندي معايا كيكة ونديو معنا الخبز. المهم ما عندناش طرموسات نديرو شي قهيوه ولا اتاي. كاين طبعا. حكا. طيب تما. ياك كاينه البوطه. طيب تما. وصافي، غنديو معانا، ندي معايا براد وغندي معايا. راه غنديو الفاخر، نديو 2 كيلو الفاخر. وصافي، غادي ندي معايا انايا اتاي، غنجيب اتاي ونجيب السكر والنعناع، عندي واحد النعناع واعر. شوفي. ما كرهناش عندكم نتوما شي بوطه صغيرة في داركم؟ لا اختي لا. حنا ما عندنا بوطه كبيرة. خلي السيدة تروح. حيدي ها الضو يضربها الضو يونس. عندنا لا حيدي لا ما فيش. حكا حنا غنشوفوا علاش بغينا بوطه صغيرة. ما يضربهاش دوز. ناري عندهم هنا الناموس. يا صافي صغيرة عندنا. انت اش غديري؟ تشري كلشي ونقسمو انا وياك في النص. شحال جاك شحال حقي حقك، حيت انا انت شريتي 2 كيلو د الكفتة وانا غنشري الدجاجة غطيح ليا تقريبا مثلا 100 درهم، يعني انت اللي ضايعة. ماشي مشكل عادي. ياك؟ والله ما مشكل. انا كفته غنشريها، غنشري 2 كيلو والله حتى غنشري شي 2 كيلو. شحال كدير؟ 100 درهم. هذاك اللي تحت امي اللي عنده كفته. هذاك غنمشي نتقدم عنده. وعنده اللحم. علاش انت غتمشي تشري الدجاجة وداك الشيء؟ كنشريو من عنده الدجاج. غنقول لك واحد الحاجة، مرقد مشرمر عنده هو. غتشديه هو غتقدم عنده غادي تاخذ الفخيضات. فيه العطريه حمراء. علاش؟ شري فيه اللي العطريه فيها القزبور. علاش؟ انا زقته خايب. شري اللي فيها العطريه، شوفي اللي بيض ما تشريش اللي احمر. وانت غتاخذي الدجاج من عنده وانا ناخذ الكفتة، وهذيك الساعة من تما غنزيدو غنمشيو. حقا وناخذ خط هي الكفتة خديتها من عنده وقول لي يصوبك فيها. غنمشي معاه، تمشي معانا، تمشي معانا. غندوزو من تما. نشري حتى الصوصيص، نشري واحد نص كيلو الصوصيص. الثومه. حتى الصوصيط انا عجبني. الصوص نمشيو الصوص. هو راه الشيء هذا خصو غير براد ذاتي يكون كبير. غنشريو. انا عندي براد. عندك هذاك البراد اللي كيخرج منه الشمهار واش باقي عندك؟ عندك يخرج هنا في الغابة. oui شوف المتتبعين. حوايجنا وخلينا تما غاديين بلا حوايج. وعندها واحد البرد كيخرج منه شمهاروش. ويلي فين هو بغي. وكان سمهاروش كون وليت غنية، كون راني عايشه في احسن فيلا. الغني ربي يشري فيه. لا الغني والله حنا ضاحكين وصافي. عطاك الله الصحة وراحة البال. كنضحكوا الحمد لله. شي الفلوس هاد الوقت والله ما تشري لك الصحة. انا ملي كنشوف بنيتي بخير، نشوف اخوتي. نزيدوا شي وحده اخرى خويا العزيز. حيديك عزيز هادشي. جيب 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 شي. انتم البنات نتعشاو جينا شوف les couches شريتها لبنتي ودايرها فوق. اجي ديرهم لي مني اجي. كتجيب الكرسي راسها يلا جلس اختي. طمزاره هادشي بينا فيه بنين. ال crispy عندهم حاجة مزيانه. هادشي كامل حار. هذا هو اللي ما حار ياك اخويا. هذا هو اللي ما حار. صافي اللي ما حار عطيني انا. هذا ديال الفرح. هذيك قرعه الماء ديالي. ثلاثة اللي حارين، ثلاثة. واحد اللي قلتي حار. هذا حار، هذا ديالك انت يا خدي ديالك حار، هذا ماشي حار. لا ديالي. ها هو ديالك، هذا ديال يونس. هذا غادي يجيب لي ديالي انا. بسم الله. يلا تبنيني غادي فولا طمطاعه البنات. حنا كاينين تماره. بنتي ما ديرش لي كيتشوب. دا فين داروا فيها الخبز؟ كولوا تبنيني وعيشي الحياة. عيشه فاطمة. يلا بصحتكم وراحتكم. هانتوما البنات كل واحد خطا ديالو. طبق الشهي. طيب اش حيدتي؟ واحد اللي كيعجبها الخيار كندير لها مع شلاضه. صاب البركة. يلا طاحت هزيها. واخا المهم البنات حنا غادي خارجين، غادي هاد الفرق هذا تا جوج وما جوج غادي نخدموا تماره، غادي كلشي تبارك الله ببزهم كلشي. بقيت تشوفي فيا انت غادي ندير الفريق ديالي. المهم البنات بقى مريض، دعيو ليه معاه بالشفاء، فيه الرواح وتخلق عليه صدرو مريض، غنمشي نشري ليه الدواء. المهم انتم معايا. انا اختي ولا يطلع لي ال tension. يلا لينا فرح. ما تشارك معايا اجي لينا. الا تشاركتي معايا غنطيح شي مصيبة. غتشاركي معايا؟ لا لا تشاركي معايا. تشري شنو نشري؟ حيدي انا نشري. الا شريتي الله يعطيك مصيبة. شريتو الله، شريتو الله، مصيبة. صراحة معاك. اطلقني منك. اجي.